السلام عليكم أعزائي المشاهدين. أهلا بكم في فيديو جديد، وهو عن اكتشافات غريبة لتماثيل ومدن أثرية قديمة غرقت بأكملها تحت البحار والمحيطات. فهناك الكثير من خبايا الأعماق وأسرار البحار لم نكتشفها بعد، فتطفو على السطح كل يوم أشياء جديدة لتثبت أن هناك مدن وحضارات استقرت تحت الماء منذ سنوات، بعضها تم اكتشافه والبعض الآخر ما زال مبهما وقيد البحث. فهناك العديد من المدن والآثار اندثرت وغرقت في قاع البحار والمحيطات مع الكوارث الطبيعية التي شهدها الكوكب. واخترنا لكم 15 اكتشافات مدهشة حول العالم لتماثيل ومدن أثرية من القرون القديمة. ولكن قبل البدء وفضلا، نرجو دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم منا كل ما هو جديد. ونبدأ على بركة الله. رقم 1. مدينة بورت رويال في جامايكا. تأسست هذه المدينة عام 1518، وكانت مركزا للتجارة في البحر الكاريبي، والتي كانت تعرف في السابق باسم مدينة القراصنة أو المدينة الشريرة على وجه الأرض. وبعدما ضرب زلزال قوي هذه المنطقة في عام 1692 وتله تسونامي هائل، تم تدمير هذه المدينة وغرقت بالكامل في المحيط. وقد قتل في هذه الأحداث أكثر من 2000 شخص، وكان يعتقد أن كل هذا حدث بسبب الذنوب والأمور الغامضة التي كانت ترتكب في هذه المنطقة. رقم 2. مدينة أولوس، وهي مدينة غارقة في جزيرة كريت، التي هي جزيرة قبالة سواحل اليونان في البحر الأبيض المتوسط. وكان حجم جزيرة كريت الجغرافي أكبر بكثير من حجمها الحالي، ويعود سبب صغرها إلى تمدد البحار وغرق جزء كبير من الجزيرة في البحر. وأصبحت كريت وجهة سياحية مميزة للاطلاع على أنقاض المدن والمباني الغارقة. إحدى تلك المدن هي مدينة أولوس، وهي مدينة كانت مزدهرة وكان يسكنها حوالي 40,000 نسمة، حيث أنها كانت تواكب غيرها من المدن اليونانية في ذلك الوقت من حيث الصناعة والتجارة والهندسة المعمارية. وكان العيب الوحيد والمأساوي لمدينة أولوس هو بناؤها على الشاطئ الرملي عكس بقية المدن في الجزيرة، والتي بنيت على أساسات من الحجر الجيري. حاليا يستطيع السباحون الوصول إلى مدينة أولوس بسهولة، وأبرز معالم المدينة الباقية هو سورها العتيق الذي لا تزال أطرافه العليا ترتفع فوق مستوى المياه. رقم 3. مدينة دواركا في خليج كامباي في الهند. اكتشاف هذه المدينة الغارقة في عام 2000 أعاد إلى أذهان السكان المحليين حكاية هندية قديمة عن مدينة الإله كريشنا. تقول الحكاية القديمة أن الإله كريشنا كانت له مدينة مزينة جميلة مكونة من 70,000 قصر، كلها مصنوعة من الذهب والفضة والمعادن الثمينة الأخرى. وظلت المدينة مزدهرة حتى موت كريشنا. عند هذه النقطة انتهت المدينة وانفجر كل ما فيها، وتقع هذه الأطلال على عمق 40 مترا تحت سطح المحيط في خليج مدينة دواركا، التي تعد واحدة من أقدم 7 مدن في الهند. رقم 4. مدن شعب المايا الغارقة. اكتشفت البعثة البولندية في القرن التاسع عشر آثار المايا في بحيرة غواتيمالا، واستعاد علماء الآثار البولنديين أكثر من 800 قطعة أثرية غاطسة في مياه بحيرة بيتين إدزا في غواتيمالا، والتي كانت بؤرة حضارة شعب المايا. ومن القطع التي استعادها فريق العلماء أوعية فخارية وأمصال حجرية يعتقد أنها استخدمت في طقوس القرابين قديما، كما عثر على عظام حيوانات صغيرة داخل بعض الأوعية قد تشير إلى أنها استخدمت للتضحيات. وكانت بحيرة بيتين تحيط بمدينة مايان، وأنها تعود إلى ما قبل 1000 أو 2000 عام. ومن المحتمل أنها لعبت دورا هاما في طقوس المايا القديمة، حيث كان للمياه معنى خاصا ورمزيا للغاية في معتقدات المايا القديمة. وكان يعتقد أنها البوابة المتوسطة أو الدنيا لعالم الأرض، أي عالم الموت حيث تعيش الآلهة. ونتيجة لهذه المعتقدات ضحى شعب المايا القديم بالحيوانات، وأحيانا ضحى بالبشر إلى آلهة في البحيرات. رقم 5. مدينة بايا الرومانية. تم الكشف عن مدينة بايا، مدينة القياصرة الغارقة، التي فقدت منذ 1700 سنة تحت الأمواج قبالة الساحل الغربي لإيطاليا. وكانت مدينة بايا بمثابة المدينة الأهم لأغنياء روما القديمة، فهي مغطاة بالقصور المترامية الأطراف ومرادفة للفخامة كما زعم المؤرخون.
لكن مع مرور الوقت فقد الكثير منها في البحر، لأن النشاط البركاني تسبب في انحسار الساحل مسافة 400 متر داخل اليابسة، مما غمر المدينة بأكملها تحت الماء، إلى ما هو الآن في خليج نابولي في إيطاليا الحديثة. وكانت مدينة بايا في ذروة مجدها، يرتادها مشاهير الرومان، بما في ذلك يوليوس قيصر ونيرو وبومبي الأكبر وماريوس وهادريان الذي توفي هناك. رقم 6. تمثال أبولو. تمثال أبولو يظهر بعد 2500 عام في غزة. عثر صياد في غزة على تمثال برونزي يجسد أبولو، أحد آلهة الإغريق القدامى، أثناء عمله في صيد الأسماك قبالة سواحل بلدة دير البلح وسط قطاع غزة. ويصور التمثال المصنوع من البرونز، والذي يزن 500 كيلوغرام، شابا يقف على قاعدة صغيرة، وقد طلي رأسه بمادة صفراء يعتقد أنها من ماء الذهب. ويشير أثريون إلى أن التمثال يعود للعهد اليوناني في القرن الخامس قبل الميلاد، وأنه صنع قبل أكثر من 2000 عام. رقم 7. تمثال المسيح في الهاوية. هو اسم لتمثال غريب وغامض للسيد المسيح، مصنوع من البرونز وطوله 2.5 متر، وتم بناؤه تحت الماء عام 1954، وبه نقوش دينية، ويقع في البحر المتوسط في إيطاليا. وقد بني التمثال تحت سطح الماء، ويعتبر قبلة مهيبة للغواصين، حيث يدورون حوله ويمسكون به ويعانقونه. وقد تم رفع التمثال من الماء عام 2003 للقيام بأعمال الصيانة، وتم إعادته إلى الماء مرة أخرى عام 2004. رقم 8. مدينة ليون سيتي الصينية. كانت مدينة ليون سيتي مرئية إلى حد كبير حتى عام 1959، عندما قررت السلطات الصينية إنشاء بحيرة صناعية تسمى كياندو لتوليد الطاقة الكهرومائية. ويعود تاريخ المدينة إلى فترة تقع ما بين عام 25 وحتى عام 200 ميلادية. والمدينة موجودة على عمق 100 قدم تحت هذه البحيرة الصناعية. ويؤكد الغواصون أن المدينة ما زالت تحتفظ برونقها من سلالم خشبية ومنازل وطرق ومعابد. رقم 9. قصر كليوباترا. يعد قصر كليوباترا من أشهر الآثار الغارقة في العالم، ويقع قبالة شواطئ الإسكندرية. ويعتقد العلماء أنه قبل حوالي 1400 سنة كان قصر الملكة كليوباترا مبنيا على جزيرة تعرضت لزلزال قوي وموجات مد شديدة ضربت سواحل الإسكندرية في البحر الأبيض المتوسط، وغرقت الجزيرة مع القصر، حتى تم اكتشافه وفحصه مؤخرا. وفي هذا الموقع تم اكتشاف أكثر من 140 قطعة أثرية كشفت عن معلومات مذهلة من ماضي هذه المنطقة. ومن بين هذه الاكتشافات أيضا مقبرة ربما تكون لكليوباترا نفسها. رقم 10. أهرامات يوناغوني في اليابان. لا يستطيع الخبراء من جميع أنحاء العالم الاتفاق حول ما إذا كان هرم يوناغوني الواقع تحت الماء قبالة ساحل اليابان هو من صنع الإنسان أم أنه تكون بشكل طبيعي. عادة في الطبيعة لا توجد أشكال هرمية مقطعة على هيئة مربعات ومثلثات بهذه الدقة، إلا أن بعض الخبراء لا يزال يؤكد أن هذه الأهرامات من عمل الطبيعة. ويشير بعض الخبراء إلى أنه قد يكون بني خلال العصر الجليدي الأخير، أي حوالي 10,000 عام قبل الميلاد. وترتفع هذه الأهرامات الغامضة حتى 76 مترا من قاع البحر. رقم 11. مدينة أطلانتس المفقودة. مع اكتشاف وجود أهرامات في جزيرة أزور التي تقع على السواحل البرتغالية، تجدد حلم الباحثين بالعثور على بقايا أطلانتس الغارقة. هذه المدينة الأسطورية ذكرها أفلاطون في كتاباته، وتعامل معها البعض بصفتها المدينة الفاضلة أو يوتوبيا، التي لا تتعدى كونها مجرد فكرة أسطورية خيالية. لكن اكتشاف مدينة طروادا التي تغنى بها الشاعر اليوناني القديم هوميروس في ملحماته الشعرية، والتأكد من أنها واقع ملموس ليست من خيال الشاعر، أحيا الأمل في العثور على أطلانتس. وفي عام 2001 أعلنت بعض وسائل الإعلام عن اكتشاف أجهزة المسح الضوئي لمدينة تحت الماء قبالة سواحل كوبا، والتي يمكن أن تكون ما تبقى من أطلانتس. وحتى الآن لم يتم التأكد من وجود المدينة المفقودة. رقم 12. مدينة بافلو بيتري اليونانية. تشتهر بأنها واحدة من أقدم المدن المفقودة تحت الماء، وعثر على مدينة بافلو بيتري قبالة سواحل جنوب اليونان في البحر الأبيض المتوسط. ويعتقد علماء الآثار أن زلزالا يشبه التسونامي
ضرب هذه المنطقة، وقضى على المنطقة التي لم تتعافى من هذه الكارثة الطبيعية. ورغم مرور السنين ما زال الموقع محفوظا بشكل جيد، ويحتوي على العديد من البيوت القديمة والمعابد، ولكن المكان يواجه خطرا كبيرا بسبب القراصنة الراغبين في الحصول على الهدايا التذكارية من الموقع. رقم 13. تماثيل رابا نوي في جزيرة القيامة. وتقع جنوب المحيط الهادئ بالقرب من تشيلي على بعد 2000 ميل. وتضم أرض الجزيرة 887 تمثالا من الحجر. وهذه التماثيل تدعم واي، وقد بدأ نحتها في فترة ما بين القرنين 13 و15، ويمكن التعرف على تماثيل رابا نوي بسهولة بفضل وجوههم المميزة، فلديهم أنوف طويلة وذقون عريضة وآذان مستطيلة وحواجب سميكة وعيون غائرة. وفي البداية كان يعتقد أن التماثيل عبارة عن رؤوس فقط، ولكن تبين وجود أجسام كاملة لتلك الرؤوس. وفي الحقيقة أجسام هذه التماثيل طويلة للغاية، فيصل طولها إلى 10 أمتار، ويزن التمثال 90 طن، وهي مصنوعة من رماد بركاني مضغوط. والغريب في الأمر أن كل التماثيل تنظر في داخل الجزيرة، وظهرها إلى المحيط الهادئ، وغرق جزء كبير منها في المحيط. رقم 14. مدينتي كانوب وهيراكليون الغارقتين في خليج أبو قير بالإسكندرية. اكتشف علماء الآثار في التسعينيات من القرن الماضي أطلال معبد هيراكليون الذي كان مخصصا لآمون وهرقل، ووجدوا تماثيلا ضخمة للآلهة وللملوك البطالمة، والعديد من السفن الخشبية المحطمة. بينما تعتبر مدينة كانوب أو كانوبيس باليونانية، وهي مدينة مصرية قديمة كانت تقع على البحر المتوسط شرق الإسكندرية، وكانت ميناء رئيسيا للتجارة الإغريقية في مصر. وسميت المدينة بهذا الاسم نسبة إلى القائد الأسطوري الإغريقي كانوبوس، الذي يتردد أنه دفن بالمدينة. وكشف البحث عن مجموعة من الأبنية الخاصة بمدينة كانوب، وعملات ذهبية ومعدنية، ومجموعة من الأواني الفخارية، وخواتم وأقراط، إضافة إلى عملات برونزية من العصر البطلمي، وعملات ذهبية من العصر البيزنطي. وكشفت عن جزء من معبد مدمر بالكامل داخل المياه، ويعتبر المعبد الرئيسي للمدينة، وأجزاء من أعمدة دورية ظلت محفوظة على عمق 3 أمتار من الطمي داخل قاع البحر. رقم 15. مقبرة فرعونية تحت الماء في السودان. واكتشف علماء الآثار في يوليو عام 2019 مقبرة فرعونية غارقة في المياه تقع أسفل أحد الأهرامات في السودان، في منطقة نور الأثرية، وهي منطقة المقابر الملكية القديمة في السودان. وتعد المقبرة جزءا من موقع نوري الأثري الذي يمتد على مساحة 170 فدانا شمالي السودان. وتعتبر هذه الأهرامات مقابر لملوك حضارة الكوش، الذين يشار إليهم أحيانا باسم الفراعنة السود. وقد استمرت مملكة كوش في الحكم لقرون عديدة، وفي القرن الثامن قبل الميلاد تقدمت جيوش المملكة لغزو مصر وحكمتها لنحو 100 عام. شكرا للمشاهدة أعزائي المشاهدين، ونرجو دعم قناتنا بالاشتراك وتدوين ملاحظاتكم في التعليقات، فنحن في انتظار ملاحظاتكم لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات.